The all new X3 M competition. والأول مرة يعملوا X3 M. X3 يعني سيبك من حوار كومبيتيشن، بس أول مرة يعملوا X3 M أصلا. M Power 2020 بالظبط. أول مرة. خلينا ننسى حوار الام ثانية كده. هو العربية طبيعية ما فيهاش أي حاجة. كيوت. يعني هي طول عمرها عربية كيوت صح؟ فبي ام اتغيرت وجهة نظرها، قالت لا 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 مفيش عربية تتقال عنها كيوت. أنا مفيش الكلام ده. نزل لها ام يا ابني. نزلوا ام يا ابني. بقى في تصرف غريب في العربية بعد ما في الهبل نص هي لا ده بقت كده. هي لا ده انت اول انت قتلتني ضحك. انت اول مره مسكت العربيه قلت لي بقول لك ايه، قوه العربيه مضحكه. اقسم بالله يا ابني، لان العربيه يعني احنا عارفينها من زمان. X3 كانت اعلى حاجه. X3 كانت ان لاين 6. كان بقى هورس باور بصراحه مش فاكر، لان انا ما كنتش بركز مع العربيه دي خالص. بالنسبه لي كانت اللي هي اوكي ماشي، دي اي موديل، دي نزلت X3 جديد اوكي بتشوفها في الشارع. لا ايه ده والله مبروك ربنا يدخل في شرها. خليك تركز معاها. انت سامع طيب وانت شايف، وانا بترزع شايف كل حاجه وسامع كل حاجه يا ابني. الانجن يعني احنا ركبنا انجنز اقوى من كده بكتير بس ده في X3 بيروح 120. دي ان لاين 6 480 هورس باور لاول مره في تاريخ X3. 600 نيوتن متر. بقول لك ايه، واخد بالك ان بي ام ما بقوش بيهزروا في التورك؟ تورك لا بيرموا ارقام عادي كده، اللي هو 600 800 9 ايش تروح. طب وعلى الوزن ده 0 to 100 بتاعها 4.2 as claimed. ده اس بي ام كليمز على كل عربياتها الام. هو مركز على كل الانلاين 6. كل الانلاين 6 4.2 4.3 كل الانلاين 6 بغض النظر عن الوزن. هي وزنها تعتبر مش خفيفه، بس مش خفيفه. هي 1970 كيلو. فيعتبر وزن بالنسبه للعربيه كروس اوفر، او هم ما اعرفش العربيه دي ما تحسهاش كروس اوفر وما تحسهاش اس يو في. ولا دي هي اس يو في صغيره. الاس يو في كبيره، هي اف جي دي ما الحلو كمان ان هي ام باور، بس فيها فكره ان انت تقدر تتمشى كومفورت. احنا كومفورت، احنا مش حاسين باي حاجه. احنا راكبين X3. اللي شايف اللي احنا قاعدين عليه ده هو هيعرف ان احنا راكبين ام، وممكن يفتكر انها ام 5. هي من جوه ام 5. هي ام 5 هي كوبي بيست. M5 ستيرنج، M5 داشبورد، M5 جير، الحته دي كلها. حتى كل السيتنجز بتاعتها. الام مود اللي هم الزرارين الحمر دول M1 وM2. ما كانش في حاجه اسمها كاربون فايبر قبل كده في X3 يعني كاربون فايبر هنا، كاربون فايبر. عملوا برضو حوار اللي هو الامبيانت لايت، وفي نفس الالوان اللي موجوده في الإكس. اللي لا موجود جيج كلاستر ديجيتال M5 مفيش حاجه. بس الانتيريور اللون. بص بيعمل عندهم كده استشاوي. هو الانتيريور كومبينيشن، يعني اللون الاحمر مع الكربون فايبر. لكن هتتكلم عن الانتيريور هو ما اتغيرش برضه. لا هو اتغير. ما اتغيرش خالص. اتغير على ايه؟ على X3 طبعا اتغير. بي ام دبليو. لا بس اتغير مثلا تتكلم عن 2018. سايز وايز كX3 من جوه ما اتغيرش يعني، ولا كبر ولا صغر. اي نعم هو بقى باكيت سيتس السنين يعني. برضو بتتكلم على بتقارنه مع راحه X3 العاديه. لا X3 العادي اريح بكتير. بس في كومنت حتى الباكيت سيتس بتاعتها هي مش اكتر حاجه متعبه. انا بفرط بسرعه من الكراسي الباكيت دي، بس ده بالنسبه لي حلو. بس هو ما يعتبرش صدق متعب. لا مش متعب، يعتبر كويس. واكزوست باتن بالظبط. يعني حطوا كل الجنريشن الجديد فيه. كل جنريشن هي بحسها ميكس اوف ايفريثينج يعني. سايز ما تعرفش ايه على الانتيريور، جايب M5 على ونفس الموضوع. فاكر لما قلت لك على X6 انا ما بقتش بعرف افرق ما بين شبهها وما بين X4 دي. لما تيجي بالليل وانت جاي من بعيد انت تفتكر ان X5. انا عايز بس انا يعني الحته بتاعت دي. لا مش عايز دوس، انا بس عايز دي. ده
ده ايه ده؟ يا ابني انت عايزنا نرجع الشاي صح؟ يا ابني والله العظيم قلت لك ايه سرعتها ايه؟ مضحكه. ده ايه ده؟ مضحكه يا ابني. ده ايه ده يا ابني؟ شفت نقلة الجير؟ مش انا ما شفتهاش في كل البي امز انا ما شفتهاش يعني، حتى النطره دي انا ما شفتهاش يعني. في الام 2 كومبيتيشن ما فيش الكلام ده. حتى الاكس 6، ما الاكس 6 برضه الموتور هو اقوى من ده بكتير، بس ما فيش ما هي دي حته ان انت عندك ام، ف يعني انت بتحس بكل حاجه. ترانسميشن مختلف طبعا، حاجه ثانيه يعني. لا وبرضه في نفس اللي هو الشيفتنج بوينت كنترول بالظبط، وفي بالظبط. عندك الانجن والسسبنشن والستيرنج كلهم 3 ديفرنت سيتنجز. الاكزوست نوت لو عايز تلغيه عايز تخليه، وطبعا انت بتعمل البريسيتس بتاعتك بتخليهم في الام 1 والام 2 بالظبط. انت عندك 1 و 2 بالظبط. شكلهم حلو. بس انت دلوقتي راكب ام باور، واللي انت شفته ده ام باور. من شويه واحنا بنشرب الكرك كانت اكس 3 عاديه جدا. بكام العربيه دي؟ هي دي المشكله. انت هتقول لي ان هي غاليه، وبعدين هقول لك لا ما هو نفس الرينج بتوع الناس التانيين، نفس الرينج والكلام ده. هي بكام؟ 450. فكر. انا لازم اعرف هل هي فعلا 450 ولا لا. عايز اعرف اللونش كنترول بتاعها بيعمل ايه. هل انت جاهز معايا؟ بص بقى الحته الاولانيه. ايه ولا ده 120 140 ولا ده اريبيان كورتر مايل 0 to 160. ده على مزاجك. ده على كيف. ده لحد ما الشارع يخلص او لحد ما تموت. والله نوت باد. بس بقول لك ايه، حسيت في الاول ان هي يعني بتبيك اب بوست، بتاخد يعني اللي هو لسه البوست ما جاش، فتحس ان هي النط طالعه عاديه، مع ان هي 0 to 100 4.2. بس في لاج في الاول، بس بعد كده لما بتجمع لا. ده حقيقي. يعني فاكر في الام 2 لما قلنا ان احنا ما كناش حاسين في اللاج؟ كان من اولها انا حاسس باللاج في العربيه دي، بس في الاول. بس في الاول. لا بعد كده بقى تحس ان البوست ما بيقفش. ايوه. انت كل ما بتروح، كل ما انت دماغك كل ما بتدوس كل ما دماغك بتعمل كده يعني. يا ابني عشان كده بقول لك انا بالنسبه لي بص بنرجع غصب عننا. فاهم؟ ايوه، ما في انت هترجع النقله وبعدين تيك اوف. عشان كده بقول لك عربيه مضحكه. انت مش مصدقني. مضحكه بالنسبه لي، مش مضحكه بطريقه وحشه. فاهم؟ مضحكه بان هو ايه ده؟ انا ازاي يا ابني؟ انا يعني انا لا الانجن انا يعني ليج روم ورا حلو كويس ديسنت جدا. هي فاميلي كار بالظبط. يعني هي تقعد ورا وانت مرتاح. فاميلي كار. ترانك سايز ممتاز بالنسبه للسايز بتاع اكس 3. بالظبط. هي اكس 3 هو ساب لك كونسبت الاكس 3. اللي عارف الاكس 3 ما فيش اي اختلافات. ايوه، بس هو حط لك يعني انجن واكزوست و21 انش. بس بقول لك ايه، ابدعوا برضو تاني في الاكزوست نوت. كراكلز وحاجه والنقله احمد والنقله يعني BMW عليهم النويز كانسليشن. انت اللي بتسمعه بره ده اللي احنا سامعينه دلوقتي ده يعني does not give any justice للصوت وانت بره. انت عارف موضوع النويز كانسليشن ده مزمر كده، تحس الزمار التاني بيزمر وهو بيسمع بره بقى. all in all بقى. اوكي، تعالى ندي ايه ريفيو سريع كده، سمري. اديني رايك يعني كل حاجه. تعال ناخد حاجه انجن زيرو كومبلينتس. يعني لو في اي كومبلين فانتوا قووه. انجن ساتسفاكشن السنين، ترانسميشن ريسبونس، اكزوست نوت، البوست غريب يا ابني. والحاجات اللي مش حلوه، ان هي من بره اكس 3 يعني حصل فيه تغييرات بعد فتره. حصل يعني انت لما بتشوفها بتقول ان في تغيرات. لو انت مالكش قوي فيها فانت هي اكس 3 بالنسبه لي. انا مش قادر اعتبرها، هم مش مغيرين، هم ضافوا شويه حاجات. يعني مثلا اقول لك حاجه، لو اتعملت وايد بادي شويه. ما هو ده اللي انا قصدي عليه. هي نفس البادي، هي ميكس اند ماتش. هو عارف قال لك ايه؟ هو قال لك بقول لك ايه، هات لي الانتيريور وهات لي الجيج وهات لي البتاع بتاع الام 5 حطه هنا اوكي عشان دي ام حلو. هات الانجن ده حطه هنا. هات الرنجات دي اوكي كبره حطها على دي اوكي حلو الصوره على فوتوشوب اعملوه. الاكستيريا محتاج ابجريد
عشان تبان العربيه مور اجريسيف. الانتيرير الانتيرير اوكي مش هنتكلم. انتيرير النظر هي ميكس زيرو كومنتس، يعني الانتيرير زيرو كومنتس. بس لو اكستيرير السيت ده حب العربيه السيت ده كده. لو انت عارف لو واحده انا في العربيه هتلاقيني قاعد لوحدي كده. انت عملتي ايه النهارده؟ الاكزوست حلو بلاك تيب، غير ان هي بلاك تيب السايز حلو. فاكر زمان كانت سايزات عامله ازاي؟ سايزات بي ام دبليو كلها كده كلها. بس انا وجهه نظري الاكس 3 كاول مره يعملوا اكس 3 ام برافو سكسسفول. اول مره تحطوا ام على السايز بتاعكم ده. انتوا اي نعم كان موجود في الاكس 5 والاكس 6 بس اول مره تحطوه في السايز ده. الباور ده برافو، يعني باور وايز كل حاجه تمام. بس هل هي ممكن تكون عربيه ناجحه؟ ما اعتقدش، من وجهه نظر انا ما اعتقدش. مش عشان حاجه، عشان البرايس رينج قريب من اللي فوقيهم على طول. يعني لو انا معايا اجيب اكس 3 ام فانا هجيب اكس 5 ام. لا انت بتتكلم في 200,000 فرق، 600 بلس. مش هتجيب اكس 5 ام. هتحط 20,000 وتجيب اكس 6 ام 50. طب تاخد الاكس 6 ولا تاخد الاكس 3 ام؟ لا انا مفيش اصلا، يعني ما فكرتش في الموضوع ثانيتين على بعض. احمد اكس 6 يعني اكس 3 ام ولا اكس 6؟ لا اكس 3 ام. اكس 3 ام عن اكس 6. انا قلت لك ظهر الاكس 6 مش عاجبني. العربيه فنانه بس انا ظهر العربيه مش عاجبني. انا دلوقتي بكلمك كاسلام سايق عربيتي انا، مش عشان هي ممكن تكون احسن اسرع. هي مبدئيا فيرست امبريشن، بس هي من بره انا معاك. هي فيرست امبريشن. اول لما تشوف العربيه هتقول ايه ده، يعني خلينا نقول ايه ده، والله ماشي عربيه حلوه تمام. هتدخل جوه هتزيد عندك العربيه ايه ده، وبعدين تدخل بقى تشغل العربيه هتسمع الصوت، انت هتيجي صوت تاني، وبعدين لما تدوس هتزيد تاني. بعدين حاجه كمان بقى، اول لما تسمع 450 كل ده بيقع. خلاص يا ابني. يعني نهايه الليله ان العربيه دي مضحكه ان جود واي. لما بتعمل كده ما بتقولش بتعمل